ما نعاودلكمش على البنه واللذه اللي جا في هذا الكسكس. كنصحكم انكم تجربوه اللي عمره ما ذاقوا. اليوم غنشارك معكم كسكسو بالقرنيط اولا ال poulpe اولا الاخطبوط، كل واحد كيفاش كيسميه. هاد الاكلة مشهورة في مدينة صفاقس. مدينة صفاقس هي ثاني اكبر مدينة في تونس. كيجي لذيذ وبنين، جربوه وردوا عليا. وقبل ما نبدا معكم الوصفة ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة، شجعوني ب j'aime و commentaire زوين. يلا نبداو. اول حاجة غادي نبدا بها هو غادي نسلقوا القرنيط او الاخطبوط ديالنا في الماء. كتاخذوا la quantité اللي بغيتو، انا خديت غير هاد la quantité. كتقلبوا على هاد الوجه هذا. بسم الله. كنبقاو كنغطسوه بحال هكايا، من بعد كنطلقوه هكا. donc انا غادي نخليه كيتسلق لمدة ربع ساعة. donc بعد ما خليت القرنيط ديالي اولا الاخطبوط كيتسلق، هنا في طنجره اولا في ال couscoussière درت شوية زيت الزيتون وغادي ندوز نقلي الفلفل. donc هنا من بعد ما تقلات ليا الفلفله غادي نحيدها، بركة عليها. donc غادي نزيد البصيله، حمص، غادي نزيدو القرنيط اللي سلقناه، نزيد عليهم ال tomate concentrée، جوج معالق كبار، وهريسه عربي اللي كتبنن الكسكس. دابا غادي نقلي مزيان ديك ال tomate concentrée باش تمشي منها الحموضة. شايح وشوية ديال الثومه، وغادي نقليهم مزيان مع ديك البصيله. من بعد ما تقلى لي هادشي مع بعضياتو بحال هكا، غنزيد شوية د الماء سخون باش غادي نزيد les épices. donc اول حاجة غنزيدها هي الملحة، غندير شوية ديال ال poivre noir، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الفلفل الاحمر حلو، وشوية ديال التابل. غنحركهم هكايا ومن بعد ندوزو باش نمرقو. نمرقو بالماء السخون. انا غنمرق على حساب باش يطيب ليا هاد الاخطبوط ديالنا وباش نسقي الكسكس ديالي. donc مازال غادي نزيد شوية ديال الماء سخون. دابا من بعد ما مرقنا غادي نغطي على ال couscoussière ونخلي la sauce ديالي كطيب على خاطرها وندوز نوجدو الكسكس. donc هنا غادي ندير الكسكس. انايا درت الكسكس الرقيق، غنزيد عليه شوية ديال الزيت وغادي نبسبسو. ومن بعد ما بسبستو غنزيد عليه شوية ديال الماء، ما غاديش نكثر ليه الماء، بارك عليه. غادي نخليه يشرب داك الماء ونتلاقى معكم من بعد باش نديروه يفور. اما فار الكسكس الفوره الاولى غندوزو نسقيوه. مازال la sauce. غادي نخليوه يشرب ديك la sauce ونرجعوه يفور المرة الثانية. دابا غادي ندوزو نسقيو الكسكس المرة الثانية. المرة الثانية والمرة الاخيرة. على هذا الشكل هذا.